بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء، طلاب الصف السادس الإعدادي. قبل بداية هذا الفيديو لا تنسون تصلون على محمد وآل محمد بغرض النجاح والتوفيق. بخصوص إعلان نتائج الصف السادس الإعدادي للفرعين العلمي والأدبي، راح يكون بشكل رسمي على تطبيق وزارة التربية العراقية الجديد، وهو تطبيق النجاح. رابط تحميل هذا التطبيق راح يكون في وصف الفيديو. تذهب إلى الرابط، تحمل التطبيق وتفتح التطبيق، راح يطلع أمامك بهاي الطريقة. تعوف كل شيء وتجي على خانة اختار مديرية التربية. بعد ما تختار مديرية التربية الخاصة بيك، راح هنا هاي مديريات التربية كلها متوفرة، كذلك خارج العراق، أربيل، سليمانية، دهوك، كلهن. نختار تربية الكرخ الأولى على سبيل المثال، نضغط على الانتقال إلى واجهة الطالب. بعد ما تنتقل إلى واجهة الطالب راح تختار الصف السادس الإعدادي. لو تلاحظ هنا يقول لك لم يتم نشر نتائج الامتحانات. النتائج حاليا غير مرفوعة، ممكن خلال ساعة، ساعتين، نصف ساعة، 10 دقائق يتم إعلان النتائج. لذلك لازم تروح تنزل التطبيق فورا وتتابع النتائج. كذلك تشترك في قناتنا على اليوتيوب الحالية اللي راح نعلن بها عن إعلان النتائج في حال تم إعلانها بشكل رسمي.